الميثود اللي ولفنا كنخدموا بها لا ديفيزيون اوكليديان هنايا، دونك سي لا ميم ميثود اللي غادي نستعملو. دونك بوغ لا ديفيزيون اوكليديان شنو كنديرو؟ كناخدو هاد لو بي دو اكس، اكس على بويسونس 3 بلس 2 اكس كاري موان اكس بلس 1. كنديرو بحال القسمه اصلا اللي كنا كنديرو ماشي سميتها القسمه العاديه، مي سميتها لا ديفيزيون اوكليديان. غير هذيك لا ديفيزيون اوكليديان باعداد، دابا غادي نديرو لا ديفيزيون اوكليديان بدي بولينوم. دونك شنو كنديرو في لا ديفيزيون اوكليديان؟ كنبداو اول حاجه خص هذا البولينوم بعدا هذا لو ديفيزور ولا لو ديفيدون اللي كنسميوه هذا اللي كنحطو هنايا كيتسمى لو ديفيدون، داكور، المقسوم، وهذا سي لو ديفيزور مقسوم عليه، وغادي يخرج لينا لو كوسيون، وهنايا غادي يبقى لينا لو ريست، داكور. دونك كنمشي اول حاجه هذا الديفيدون خصو يكون اوردوني، هذاك البولينوم ديفيدون خصو يكون اوردوني، يكون مرتب، ولو ديفيزور حتى هو خصو يكون اوردوني. غير بالنسبه لينا حنايا غادي نبقاو ناخذ دي بولينوم، يعني في المستوى ديال الترون كوما غالبا نبقاو ناخذ دي ديفيدون ولا دي بولينوم اللي لو دوغري ديالهم يكون شحال ما بغا يكون، ما عندناش مشكل، وغادي نبداو نقسموهم على دي بولينوم يكون لو دوغري ديالهم هو واحد، داكور. دائما هذا لو ديفيزور دائما لو دوغري ديالو غادي يكون هو واحد بالنسبه لنا في هذا المستوى، كافي. دونك خص هذا يكون اوردوني وحتى هذا يكون اوردوني. شنو كندير؟ كناخذ لو دوغري الكبير لو اكس اللي عنده لا بيسونس كبيره كنقسمو على هذا لو اكس. الا شدينا اكس على بيسونس 3 قسمناها على اكس شحال غتعطيني؟ اولا شنو هو العدد اللي خصني نضربو في اكس باش تعطيني اكس على بيسونس 3؟ هو اكس او كاري. وكنمشي نخدم لها اكس او كاري مضروبه في اكس او كاري في واحد اكس او كاري، وتنديرو الفرق بحال القسمه العاديه. اكس على بيسونس 3 ناقص اكس على بيسونس 3 0، 2 اكس كاري ناقص اكس كاري هي اكس كاري، جوج اكس كاري مقسوم على اكس كاري بقى لنا اكس او كاري، وكنهبطو هاد ناقص اكس زائد واحد. كنمشيو عاوتاني نفس الطريقه لو دوغري الكبير غادي نقسمو على اكس. شنو هو العدد اللي نضربو في اكس باش تعطيني اكس كاري؟ هو اكس، اكس هو اكس كاري اكس كاري، اكس هو واحد بلس اكس. Et je fais la différence. X carré ناقص x carré 0. ناقص x ناقص x ناقص 2 2x. Voilà, le 1. D'accord? واش باغي غادي نزيد نقسم؟ بيان سور مازال غادي نزيد نقسم. موان 2x. دونك شنو هو العدد اللي خصني نضربو في x باش تعطيني موان 2x؟ هو moins 2. Moins 2 fois moins 2x, il y a moins 2x. Moins 2 fois 1, il y a moins 2. Je fais la différence. ناقص جوج ناقص جوج هي 0. ناقص واحد ناقص جوج هي واحد زائد 3 جوج اللي هي 3. داكور؟ إذا شنو هو البولينوم ديالي؟ هذا البولينوم ديالي شنو كيساوي؟ x على بويسونس 3 بلس 2x كاري موان x plus 1 راه تيساوي ليا x plus 1 fois x carré plus x moins 2 plus باقي ليا لو ريست، باقي ليا 3 plus لو ريست. دونك البولينوم ديالي هذا البولينوم نقدر نخدم بهذا التعبير اولا نخدم بهذا التعبير. في لي زيكزارسيس من بعد غادي يبقاو يجيوني بحال مثلا انني نخدم بهذا التعبير غتجيني صعيبه، ولكن الا مشيت رجعت على هذا الشكل وخدمت بهذا التعبير غتجيني ساهله، داكور. هادشي علاش مهمه لا ديفيزيون اوكليديان. المعلومه اللي غادي نزيدو هي فوالا داكور، نخليوها حتى نبقاو نشوفو باش نقسمو على لي راسي. اتفقنا شباب؟ دونك غادي نمشيو لا ميثود دو اور. لا ميثود دو اور شنو غادي نديرو فيها؟ عندي واحد البولينوم وخصني نمشي نقلب على هذا الكيو دو اكس. شنو هو الكيو دو اكس؟ هو هذا التعبير هذا، يعني هذا هو لو كوسيون. غنمشيو نقلبو على لو كوسيون، نقلبو على لي كويفيسيون ديال لو كوسيون، وغادي نقلبو على
لو ريست هذا هما اللي مهمين داكور. هذا راه كيكون معطي لي راه هو هذا، وهذا هو البولينوم العادي ديالنا. متفقين؟ دونك نتابع شباب في لا ميثود دو اور. كنديروها سو فورم ديال واحد لو طابلو تكونوا فيه 3 ديال لي لي وكيكونوا فيه دي كولون. غنشدو الكويفيسيون ديالها، نشدو بي دو اكس وكنحطو هنايا لي كويفيسيون ديال بي دو اكس. كنهزو غير لي كويفيسيون دو بي دو اكس. شنو هما لي كويفيسيون ديال بي دو اكس هنايا؟ لي كويفيسيون ديال البولينوم هنايا. هنا اكس على بيسونس 3 الكويفيسيون ديالو هو 1. اكس او كاري عنده الكويفيسيون جوج، اكس عنده ناقص 1 وهذا عنده 1. اول حاجه كنحطو هنايا لي كويفيسيون ديال ديال البولينوم بي دو اكس. ثاني حاجه شنو كندير؟ كنشوف علاش بغيت نقسم. بغينا نقسمو بيان سور على اكس بلس 1. دونك كنهز هذا وكنضربو في موازا وكنحطو هنايا موازا. داكور. العدد اللي بغينا نقسمو عليه كنهزو هذا العدد كنضربوه هنايا فاش في موازا المقلوب ديالو كنحطوه وغادي نبداو نخدمو. داكور شباب. دابا شنو غادي نمشيو نلقاو؟ غنمشيو نلقاو لي كوفيسيون ديال كا دو اكس. كا دو اكس غادي تكون فيه اكس كاري و اكس على بيسونس 0. غنمشيو نقلبو على لي كوفيسيون اللي خصهم يكونوا هنايا. كيفاش غادي نديرو نقلبو عليهم؟ اول كوفيسيون عندي هنايا هذا كنهزو كنحطو هنايا هو الاول. هذا هو الكوفيسيون ديالي. دونك لو كوفيسيون الاول هو واحد لو ميم كوفيسيون كو بي دو اكس. حتى هنايا الكوفيسيون ديال اكس على بيسونس 3 هو 1. الكوفيسيون الاول ديال كا دو اكس هو 1. سي لو ميم كوفيسيون. هذه المرحله الاولى. المرحله الثانيه شنو كنديرو؟ كندير لا مولتيبليكاسيون هذا مضروب في هذا. داكور. هي شحال؟ ناقص 1 في 1 هي ناقص 1. كنحطو هنا. ولو كوفيسيون ديال كو ديال اكس ولا الكوفيسيون الثاني ديال كا دو اكس هو هذا زائد هذا. هي 2 بلس موان 1 هي 1. دونك الكوفيسيون ديال هذا هي بلس 1. ها الكوفيسيون الثاني لقيتو. متفقين؟ المرحله الثالثه شنو غادي ندير؟ غادي نعاود نهز هاد موان 1 نضربو في هذا. موان 1 مضروبه في 1 هي موان 1. داكور. لا سوم ديال هادو موان 1 بلس موان 1 موان. متفقين؟ شنو بقى لينا هنايا؟ بقى لينا موان 1 في موان 2 ناقص 1 ناقص 2 ديال 2. 1 زائد 2 3. وشنو هو هاد 3؟ هذا هو لو ريست. متفقين؟ دونك لو ريست هو 3 ولي كوفيسيون ديالي هما شنو بقى لي هنايا؟ قلنا سي موان. هذه سي لا ميثود دو اور. دونك لا ميثود دو اور شنو قالت لي؟ يعني ان البي دو اكس ديالنا هاد التعبير شنو كيساوي؟ كيساوي لي هاد العدد اللي هو اكس بلس 1 مضروبه فاش؟ كا دو اكس اللي ها هو لقينا هنايا بلس لو ريست اللي هو واش باين شباب؟ هما لا ميثود دور. دونك عندي دو ميثود، سواء نخدمو بلا ديفيزيون ديال اللي عندي هنايا سواء نخدم بلا ميثود دور. بيان سور ديما كنحاولو نخدمو بهادي بلا ديفيزيون ديال، ولكن دي زيكزيرسيس كيقدر يفرض عليا مثلا يقول لي خدم بلا ميثود دور. هذا بيان سور الا قريتوها في القسم سينو الا ما قريتوهاش راه ما كتخدموش بها. اي دونك نمشيو لليكزيرسيس 7 تياك. دونك l'exercice